انا كل ما نشوف حاجة جديدة ما نقدرش نخليها في قلبي. شوف، جيت اليوم نوري لك واحد chiffonnier لهنايا، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف كيف مخدوم هاد المرة. جاب شوف dimension فيه متر 20، يعني ماشي يكون كبير، ولكن هالمرة les tiroirs تاعو جاو حاجة واحدة أخرى كاع. شوف عندك هنا، شو الدرج كيف داير الداخل، ما شاء الله كبير. يعني عندك ثلاثة كيما هادوما يتعاودوا، وعندك ثلاثة واحد اخرين في هذه الجهة هاهم ليك، وعندك في الجهة الوسطانية، شوف اهدر ولا خلي، شوف عندك واحدة، عندك زوج، عندك ثلاثة، أربعة، خمسة، يعني خمس أدراج منا، ثلاثة منا، ثلاثة منا. خير ربي، احسب انت وحدك، قول لي شحال تساوي في التعليقات. وشوف معايا ثاني عندك لهنايا، الله يبارك بهذا التصميم لهنا، انحناء شباب الله يبارك، le bois hêtre اللي مخدومة به هذا ال chiffonnier. وعندك ثاني، شوف عندك قاعدة خشبيه من فوق، وجاية directement فوقها قاعدة زجاجيه بهاد التفاصيل اللي جاية ما شاء الله deux couleurs لهنايا، فيها mélange ما بين la couleur beige و la couleur marron. وهذه ان شاء الله تلحقكم مجانا المنزل تاعكم، والسعر تاعها ان شاء الله نخلوه لكم في التعليقات.